Messieurs, mesdames, bonjour. Salam alaikum. Aujourd'hui, je reviens vers vous باش نعطيلكم شوية توضيحات par rapport à l'aide juridictionnelle. Donc, suite à de nombreuses réclamations, ou en visitant les différentes pages Facebook et ce qui se raconte sur YouTube, j'ai remarqué que la plupart des informations qui étaient éditées غالطين. أي واحد عنده حق باش يطلب المساعدة قضائية مهما يكون المشكل تاعو. دونك بالنسبة للمساعدة القضائية شكون اللي يديرها؟ يديرها الإنسان اللي بعثولو ان ريفو دو سي ان اف، سوا محبوش يمدولو السي ان اف على أساس دفع ملف بدون وثائق اللي يثبتوا باللي لا فامي تاعهم ils sont français، باللي عندهم الجنسية ما ودروهاش كي سقلت الجزائر ولا المروك ولا تونس ولا أي بلاد. ثاني حاجة سوا يكون واحد دفع ملف ليتا سيفيل تاعو موش مليح، سوا يكونوا غلطات في لي دات دو نيسونس، سوا يكونوا حوايج منسيين، سوا يكونوا نقامي. في النقمة تلقاو نقولوا مثلا لا دات دو نيسونس زي، في لاكت دو مارياج تلقى اون اوتر دات دو نيسونس. هذه كل تابعة لارتيكل 47. هذه راهي سي دو روسور تاع التريبيونال، هو فقط اللي يقدر يصلح لكم الوضعية تاعكم بارابور ليتا سيفيل. كي تكون الغلطة في الميكرو يصلحها المير، كي تكون الغلطة في الريجستر il faut faire appel au procureur de la République. هو الوحيد، هو والغريفيي en chef du tribunal اللي راكم تابعين ليه، هو اللي عنده حق باش يمد قرار باش تقدروا تصلحوا ليتا سيفيل تاعكم. أو رجعوا لكم ريفو بارابور لارتيكل 30-3. لارتيكل 30-3 واش يقول لك؟ يقول لك أنت ولي بارون تاعك ما عندكمش لا بوسيسيون ديتا. دونك كي يقول لك انت ما عندكش لا بوسيسيون ديتا، هذيك وحدها ما تكفيش. كي ما تكونش عندك لا بوسيسيون ديتا بس عندك باباك ولا امك ولا ساكنين في الخارج ولا عندهم دي دوكيومون اللي يثبتوا باللي كانوا في فرنسا وخدموا فيها. نقولوا مثلا كان يخدم فيها 5 سنين، كان يخدم فيها 6 سنين، كان يخدم فيها عام، عامين، 3، سا ديبون. كي يعود الإنسان بعد أول جانفي 1963 ويكون حط رجلو في فرنسا، سوا يكون راح لفرنسا بار لو بيا دان فيزا وقعد يامات، الكونتور ما عادش التريبيونال ما عادش يقدر يحسب لك الكونتور من عام 62، يحسب لك الكونتور من نهار وين لا بيرسون حطت رجلها في فرنسا، سوا راحت ليسونسيال ما قطعش العلاقات مع فرنسا، كان في فرنسا حتى ولو كان نهار. هذه يعني حاجة يفو سافوار. دونك توت لي بيرسون اللي دومونداو ان سي ان اف وقدموا لهم لارتيكل 30-3، قال لك l'article 30-3 vous n'avez pas établi de possession d'état. علاش؟ نتوما النهار الاول كي دزيتو الملف تاعكم ما بعثتوش الوثائق اللي يثبتوا باللي موك ولا باباك ولا جدك كانوا ساكنين في فرنسا. ما نهضروش عن الناس اللي عمرهم ما عفسوا فرنسا، نهضروا عن الناس اللي عندهم سكون ابل دي بروف باللي كانوا طالعين هابطين على فرنسا. هذه داروها جديدة، سي دوفوني اون بروف، قبل ما كانوش يقبلوا بها بصح خرجت سكون ابل ان اري دو لا كور دو كاساسيون اللي يقول باللي اي انسان ما قعدش في فرنسا، ما شافش فرنسا مدة 49 سنة، ومن بعد هرط له باش يطلع لفرنسا، طلع لفرنسا قعد فيها سمانة وعاود رجع، هذا الانسان هذا ما عادش يقدروا يحسبوا له من عام 62. غدوه كي يروح الملف تاعك امام المحكمه اللي راح
تحكم اللي راح تستكلف بالملف تاعك ils seront obligés باش يديماريو على حساب لا دات اللي كان حط رجله في فرنسا. سمحوا لي يعني الا كان العربيه تاعي ناقصه بغيتش نديرها بزاف. الجماعه اللي شكاو لي قالوا لي النص الكبير ما يفهمونيش، على هذيك يعني دورها لكم بالدارجه وان شاء الله جيسبيغ كو راكم فاهمين واش بغيت نقول. دونك قلنا بالنسبه للاد جوريديكسيونيل اي واحد عنده حق باش يدير لاد جوريديكسيونيل. لاد جوريديكسيونيل سي اون بريز ان شارج بار ليتا lié à une procédure judiciaire. قال لك تقدر تستفاد من المعاونه هذه لكان لا باي تاعك والشيء اللي راه تكسبو ما يديباسيش عندهم حدود. قال كي يقدر يعطيها لك يقدر يعطيها لك سوا يعطيها لك توتال تامه سوا يعطيها لك مقسمه سوا بالبورسونتاج. دونك لازم دير لا دوموند auprès du bureau d'aide juridictionnelle avec les pièces justificatives avant ou après le début. Bon, واش قال لك لهنا؟ قال لك l'aide juridictionnelle واش يعطيو لك فيها؟ يعطيو لك فيها un avocat, un huissier. Donc il y a des cas وين notaire لازم يكون فيها notaire. كاين ثاني فيها لي فري كي يعود الجوج يطلب اكسبرتيز ولا اون انكيت سوسيال ولا اي حاجه ثاني هادو راهم بالصوارد. دونك لا جوريديكسيونيل هذه بالنسبه للناس اللي ما عندهمش الامكانيات باش يطلبوها فيها ملف. الملف هذا يقول لك نقدروا نعطيوه لك في حاله وين شروط يكونوا كاملين si vous remplissez les conditions d'attribution. واش عندنا دركا لا ليست دي بياس qu'il faut produire. اول حاجه عندك الفورمولير لازم تعمرو موجود في الانترنت تقدر تيليشارجيه تخرجو فيه 4 باج. formulaire dédié de demande d'aide juridictionnelle signée et complétée. Bon, نعطي لكم un exemple. هاي la demande d'aide juridictionnelle. هاي الصفحة الأولى، هاي الصفحة الثانية، الصفحة الثالثة، الصفحة الرابعة. هنا ما تنساوش باللي سينياتور لازم يكون مسيني من عند الإنسان اللي راح يطلب المساعدة القضائية. لو كان ما تكونش فيها لا سينياتور ينسى يبعثها بلا ما يمضيها راهم يطيشوا له لا جوريديكسيونيل تاعو. لا جوريديكسيونيل هاي يقول لك لهنا كي تجي تعمرها يقول لك عندك الاختيار. بون بيان سور عندك بلاصه وين يقول لك لا جوريديكسيونيل ضد من. هنا لازم تحط مينيستير بوبليك ولا هنا لازم تحط لادريس تاعهم سوا باريس سوا جماعة نونت. نونت ثاني عندهم تريبيونال ادمينستراتيف بالنسبة للناس اللي طلبوا الجنسية على الارتيكل 21-14. بصح هذيك سا سي اون اوت هيستوار. حنا دركا اليوم رايحين نتركزو على لي سي ان اف بار فيلياسيون. سافو دير الناس اللي عندهم مواليهم فرونسيس من قبل وحابين يديروا الطلب تاعهم على اساس مواليه فرانسيس. دونك يقول لك لهنا كاسكو فو دوموندي تطلب لا ديزينياسيون سواء يعني بغيت هما اللي رايحين يعينوا لك افوكا huissier de justice او ان نوتير. في بعض لي كا هنا في الجزائر ناس واش يطلبوا ان افوكا بصح ما تنساوش لويسيي دو جوستيس. هذا اللي اوبليغاتوار على جال واش ما نهار رايح تبلغ le pôle de la nationalité automatiquement l'huissier de justice مش راح يخدم بلاش. دونك لافوكا تاعك كي يعينوا لك افوكا راح يكون مشكل بعد ساعه. لافوكا راح يطلب عليك لي فري تاع l'huissier de justice والhuissier de justice الاخر فيهم راح يطلب عليك بين 500-700 يورو. هذا كل على جال باش يروح يبلغ. دونك ما ديروش الغلطه هذه كي تجيو تعمروا لا دوموند ديد جوريديكسيونيل تاعكم تكوشيو على لافوكا وتكوشيو على l'huissier de justice. كاين المرحله الثانيه
كاين ناس اللي عندهم يعرف ان افوكا والافوكا هذاك قبل باش يستكلف بالملف تاعو. دونك سي vous avez déjà choisi un avocat لازم الوكيل هذاك لازم يعطيك القبول تاعو ce qu'on appelle une lettre d'acceptation d'acceptation de prise en charge de votre dossier au titre de l'aide juridictionnelle. دونك اوتوماتيكمون انت واش هي الحاجه اللي راح تطلبها هنا بالنسبه للناس اللي عندهم لي زافوكا؟ تطلب غير لويسيي دو جوستيس برك، زايد تخير الوكيل نهار يبعث لك القبول تاعو هاك لازم تحط العنوان تاعو لهنا، كود بوستال، واش من بلاد، نيميرو التليفون، الايميل تاعو، هذه والورقه هذه اللي راح يبعثها لك الوكيل تزيدها في لا دوموند هذه. دونك اوتوماتيكمون عندكم اول حاجه عندكم لو فورمولير دو دوموند ديد جوريديكسيونيل. من بعد كاينه ورقه اخرى ناسينها الناس هي اوبليغاتوار، هي واش يسموها لا دوموند دو سيرتيفيكا دو ناسيوناليتي فرونسيز. دونك هنا راك طلبت المساعده القضائيه بصح يزيدوا يطلبوا عليك هاد الفورمولير هذا، يقول لك عمرو تحط فيها الاسم تاعك، دات ليو دو نيسونس، لادريس، لا فيل اكسيتيرا اكسيتيرا، ويطلب منك لا ناسيوناليتي هذه اللي راك طالبها منين. لكان راك فرونسي باغ فيلياسيون باترنيل تحط المعلومات تاع باباك وتحط المعلومات تاع جدك وتحط المعلومات تاع نناك، هذه ما تعمرهاش. ولا كان راك طالب الجنسيه على حساب باغ فيلياسيون ماترنيل لازم تحط لو نون اي برينون دو لا مير، لو نون اي برينون دو غران بير، لو نون اي برينون دو لا غران مير. هذه ثاني لازم تكون مسينيه، سي اوبليغاتوار. من بعد اللي يحب يطلع لا ليست تاع الوثائق اللي لازم يقدمهم باش يعطيو له المساعده القضائيه، عندكم هي موجوده في الانترنت في لو سيت تاع المينيستير دو لا جوستيس، واضحه ليست دي بييس جوستيفيكاتيف ا فورنير بار لو دوموندور ديد جوريديكسيونيل. بون كيما راكم تشوفوا لهنا راهي شويه مخلطه خاطر ماش فيها قداش نكا. دونك واش درت انا؟ درت لكم وحده كما قال واحد بيسك لي دوموند راهم يختلفوا، واحد يطلب على حساب كيفاش يقولوا له، واحد يطلب الجنسيه على حساب مو، كان اللي يطلبها على حساب جدو، كان اللي يطلبها كل واحد كيفاش. المهم هذه سي اون ليست بروفيزوار حتى يشوف الانسان، خاطر مش كل واحد لازم. عندك نعطي لكم لي بابيي كي سون اوبليغاتوار. قلنا فورمولير ديديي ديد جوريديكسيونيل، هذه الاولى، هذه هي دوموند ديد جوريديكسيونيل. من بعد le deuxième, demande explicite de délivrance de CNF, dûment complétée et signée par le ou la concerné, signature obligatoire ou لازم تكون كيما تاع لا كارت ديدونتيتي تاعك. ها هي. دونك عندكم لو فورمولير هذا لازم تعمروه وتسينيوه ثاني. عندكم لا كوبي تاع لا ديسيزيون دو ريفو، الا كان بعثوا لكم من التريبيونال une décision de refus, automatiquement لازم تبعثوا لهم فوتوكوبي تاعها. يطلبوا ثاني la copie de refus du recours gracieux le cas échéant. le cas échéant واش المعنى تاعها؟ المعنى تاعها في حالة وين طلبت درت recours gracieux الباريس au niveau du bureau de la nationalité، جاوبوك ولا ما جاوبوكش لازم تحطها. دونك بالنسبه للناس اللي راح يديروا لي دوموند ديد جوريديكسيونيل، سكون ابل لا دوموند دو ريكور غراسيو ما دات ما جابت، تقدروا ديروها سور بابي ليبر، تبعثوها مباشره، تحطوا فيها نقامي، تحطوا فيها ملف بسيط باش دير لو ريكور غراسيو. بصح ما تنساوش حاجه، اي واحد يحب يدير لو ريكور غراسيو 99% راهم يرجعوا مرفوضين. على جال واش مرفوضين؟ على جال
كي يكون لو ريفو تاعك تكون مقيوس ارتيك 47 تسمى الوثائق تاعك ماهمش صحاح، كي تروح انت دير ريكور غراسيو امام الوزير تاع العداله، واش راح يدير لك وزير العداله؟ يقول لك الدوسيي تاعك داخل بعضاه غير مقبول. هذا في حالة وين يجاوبوك، خاطر ماش الناس اللي راهم يكتبوا من الخارج لا بلوبار كل ما يجاوبوهمش. كاين ناس اللي قعدوا مدة عامين 3 وما جاوبوهمش. بورتون القانون تاعهم واش يقول؟ كي تروح دير ان ريكور غراسيو امام لو مينيستير دو لا جوستيس، لو ريكور غراسيو هذاك في حالة وين ما يكونش الجواب أكثر من 6 شهور، سي لو ديلي دو 6 mois a été dépassé، تعتبر باللي سايتي refusé، سايتي rejeté. مالا نتوما باش ما تطيحوش في البياج، نهار تحبوا ديروا لو ريكور غراسيو ديروها افيك اكوزي دو ريسبسيون. نهار تروحوا تطلبوا المساعده القضائيه تاعكم، كي ما تكونش عندكم الورقه تاع لو ريكور غراسيو تقدروا تجيبوا لاكوزي دو ريسبسيون باللي راكم درتوا الريكور، ولاكوزي دو ريسبسيون هذاك راكم تزيدوه في الملف تاعكم باللي رانا درنا بصح ما جاوبوناش. هذيك سي فالابل. بون بيان سور لازم لك نقامي اوريجينال اون سي 7، لازم لك نقامي تاع نونت، اي ورقه عندك من نونت ولا تاع فرنسا ولا عندك ان جوجمون دادميسيون دون لا ناسيوناليتي فرونسيز، هادو كل لازم تدفعهم ولازم يكونوا اون اوريجينال. عندك ثاني بون هذا ما نقدرش نقول لكم يعني اكزاكتومون واش لازم يعني بارابور ليتا سيفيل، خاطر ماش كان اللي يطلب الجنسيه بارابور لمو، كان اللي يطلبها بارابور لجدو، كان اللي يطلبها بارابور لاريير غران بير، كان اللي يطلبها بارابور لاريير اريير غران بير. دونك قد ما تكون بعيده قد ما الوثائق يكونوا زايدين. زايد لا كوبي دو ليفري دو فامي، la copie de votre carte nationale d'identité, une photo, لازم لك un certificat de résidence في الجزائر مكتوب بالفرنساوية، لازم لك un avis d'imposition، لازم لك 3 fiches de paye، زايد برية. البرية هذيك اللي غدوة كي يحكموا الدوسيي تاعك على واش راح يبداو ساعة بالبرية تاعك. بون يشوفوا واش راك طالب، قالك انا j'ai ma grand-mère ou ma mère qui est d'origine française et tout, j'ai fait une demande de nationalité par filiation, elle m'a été refusée مثلا par rapport à l'article 47. بصح لازم توضح لهم باللي كي يرجعوا لك لو بول دو لا ناسيوناليتي ما حبوش يمدوا لك لو سي ان اف على اساس عندك غلطات، لازم توضح لهم باللي الغلطات هذوك صايي راك ريقلتهم باللي راك اجور، باش هذيك الساعه الملف تاعك يقدر يفوت. كي يفوت الملف تاعك هما رايحين يشوفوا لي دوكيومون ديتا سيفيل اللي دفعتهم. كيفاش رايحين يراقبوهم؟ رايحين يراقبوهم بلي فوتوكوبي تيري دو ريجيستر اوريجينال تاع الجزائر، هم مكتوبين بالعربيه وبالفرنسي، يحطوهم قدامهم. لكان شافوا ورقيك معدولين هم يعطيو لك المساعده القضائيه، لكان شافوا باللي كاين اون ديفيرونس بين لوريجينال تاع الريجيستر وبين الورقه اللي جبتها من الميكرو من البلديه ما يقبلوها لكش. دونك يفو فيغ اتونسيون لهاد الفكره هادي، سي اسي كومبليكي. ليسونسيال الانسان اللي يكون عنده ملف معدول مليح و enfin ce qu'on appelle la mise à jour totale، يكون التجديد تاعو صحيح ويكونوا عنده لي جوجمون تاع الجزائر ويكونوا عنده ce qu'on appelle les rectifications، باش هذيك الساعه الانسان يكون عنده يعني ان غران بورسونتاج دو شانس باش يعطيولو مساعده قضائيه. دونك لي فيش دو باي 3 الاخرين سي اوبليغاتوار، و الورق اللي راح يطلبوهم للناس اللي راهم متزوجين. مثلا لكان المراه اللي طلبت الجنسيه راح يطلبوا لي فيش دو باي تاع راجلها، لكن هي حطت روحها باللي ما تخدمش يوليو يطلبوا قالك شكون اللي يصرف عليك. ولا كان المراه والرجل في زوز ما يخدموش راح يطلبوا عليهم ورق اخرين
الورق هذوك واش كيما تقولوا نتوما بالعربيه شهاده البطله، سيرتيفيكا دو نون اكتيفيتي. ولكن لو سيرتيفيكا دو نون اكتيفيتي وحده ما يكفيش. بون بيان سور تقدر تجيب لهم ورقه باللي بصح واش كان هما باش ياكدوا فيك باللي صح ماكش خدام وكلش، راحين يطلبوا عليك ورقه تاع لي زامبو. لازم تروح لا ستركتور دي زامبو تقول لهم عطيو لي ان افي دامبوزيسيون، اوتوماتيكمون شغل اكستري درول كي يعطيوه لكم يحطوا لك فيها اسكو راك خدام ماكش خدام، اسكو راك تسلك ما تسلكش، اكسيتيرا اكسيتيرا اكسيتيرا. فوالا دونك لازم ديروا في بالكم باللي ناس اللي عندهم لاباي تاعهم تحت 1000 يورو هذوك ما يعطيو لهم مساعده قضائيه 100%. دونك في هذه ما كانش مشكل. مالا هذا هو الشيء اللي هذا هو الشيء اللي لازم بالنسبه للناس اللي حابين يطلبوا المساعده قضائيه. قلنا لا demande de certificat de nationalité française، عندكم la demande d'aide juridictionnelle، عندك la liste des pièces justificatives à fournir par le demandeur، وعندكم c'est une liste ce n'est pas une liste complète بصح خاطر ماش عليك كل ملف عنده ورق لي خاصين بالملف هذاك. Donc vous avez la liste des pièces produites pour la demande d'aide juridictionnelle. Bon دركا واش راح نديرو؟ قالك l'aide qui vous sera accordée peut être totale ou partielle. قالك لهنا كيفاش تقدر دير الطلب. يقول لك vous devez utiliser le formulaire CERFA à télécharger ولا تجبدوه من البلديه ولا من التريبيونال. هادو بالنسبه للناس اللي ساكنين في فرنسا، واللي ساكنين في الجزائر هاو الفورمولير رقم 15626. بون les frais pris en charge. يقول لك le niveau de prise en charge si vous bénéficiez d'une aide à 100%. يقول لك جميع المصاريف تاعك sont pris en charge sauf le droit de plaidoirie. 13 يورو هذه لازم يخلصها لافوكا تاعك. دونك لافوكا تاعك حتى كي يعطيولك المساعده القضائيه 100% موش راح يخلص من جيبه، لازم انت تعيط له وتتفاهم معاه وديري له الصوارد هذو. ويقول لك الصوارد اللي راح تدخلهم قبل طلب مساعده ما يترمبورساوش. هذه لازم عندك شويه بيمون دو لافوكا. قال لك في حالة وين تطلب مساعدة قضائية عندك حق باش تخير الوكيل تاعك. قال لك الوكيل اللي اوبليغاتوار. قال لك لكان ما تعرفش لي زافوكا او لكان لافوكا اللي اتصلت به ما حبش يدافعك، قال لك لو باتونيي راح يعطيلك ان افوكا كومي دوفيس. افوكا كومي دوفيس ما انت ما تعرف حتى واحد، هما اللي رايحين يخيروا لك ان افوكا. هذه هي. وقال لك vous êtes également libre de faire appel à tout professionnel du droit choisi par vos soins. donc نتوما كي تعيطوا لواحد un professionnel du droit ما تحبش انت الدوسيي تاعك يكون ريجيتي وكلش وتحب يعني تمشي امورك 100%، اوتوماتيكمون كي تروح تخدمها وحدك فيها ريسك، قدر تغلط، قدر تطيح في avocat un mauvais avocat etc etc. donc لازم تفهموا حاجه. لكن حنا رانا هنا نوجهوكم، on vous oriente, on vous guide, on vous montre comment faire une demande d'aide juridictionnelle. بصح المعاونه هذه تاع بوبلاش هذه عندها لا ليميت تاعها. عندها لا ليميت تاعها. كيفاش عندها لا ليميت تاعها؟ كي تلقى واحد ما تعرفش كيفاش باش دير لا دوموند داد جوريديكسيونيل، تكتب له بار ايميل، يبعث لك لي زامبريمي، يبعث لك اللازم تاعك ويقول لك واش دير واش دير واش دير. بصح سا نفو با دير باللي راح يبقى اسكلاف عندك
وتبقى اش 24 اي نقصت لي هذه هاي منا هذيك الساعه تسمى راح ترجح له خدمه. كي ترجح له خدمه اوتوماتيكمون يبو با. الانسان هذا كيما انا مثلا بون راني نعطي لكم المعلومات كومون فير باش pour que votre demande ne soit pas refusée. هاني عطيت لكم الطريقه تاع طلب مساعده قضائيه. قلنا لازم لك لي فورمولير، premier formulaire deuxième formulaire، عندك la liste des pièces à fournir. منو لهيه ça ne dépend plus de celui، ça ne dépend plus de moi. دركا اللي يحب يديرها لروحو هو يديرها لروحو، بصح كي تعود انت ما تعرفش دير. عندك قداش طريقه، كاين اللي يروح عند ليكريفان بوبليك ما عنده حتى غارونتي، وكاين اللي يروح عند لو بروفيسيونيل، سوا تروح عند ان جوريست، سوا تروح عند ان افوكا، سوا تروح عند ليسونسيال ان بروفيسيونيل تاع الامور هذو. لو بروفيسيونيل هذا كي تقصدو اوتوماتيكمون راح يعطيلك الاختيار، يقول لك ها واش لازم لك باش تخدمها بلاش. بس على كان ماكش مداير ثقه في روحك ولا شفت روحك باللي ما تنجمش باش تواصل الطلب تاعك 100% باش يعطيولك المساعده ويعطيولك لافوكا ويعطيولك لوسي جوستيس ويعطيولك الامور هذو الكل، تقدر تشوف ان بروفيسيونيل هو اللي راح يستكلف بالامور هذو، هو اللي راح يديرونجي روحو في بلاصتك، هو اللي راح يعمر لك، هو اللي راح يريكلامي، هو اللي راح يتليفوني، هو اللي راح يدير لك لا بروسيدور كامله من الاول للاخر. لا بروسيدور هذه كي تعطيها له على اساس يجيب لك لافوكا، يجيب لك لوسي جوستيس، يركب لك الدوسيي تاعك، ما يخليكش تبعث دوسيي غلط، تكون فيها لي كومونيكاسيون تيليفونيك. راكم عارفين باللي اي افوكا لو كان تعيطوا له في فرنسا باش تطلبوا عليه معلومات الاخر فيهم سي 50 يورو. حنا الحمد لله حنا المعلومات رانا نمدوا فيهم بلاش. ثانيا لا بلوبار بكري كي يحتاج معلومات ولا يحتاج جواب، عنده سؤال، كي تروحوا عند لي زيكريفان بوبليك كل واحد يمدلك جواب من راسو. حنا الجويبات اللي نمدو فيهم حنا نمدو الجويبات رسميين servicepublic.fr او مثلا لا justice.fr. ثاني تلقى فيها المعلومات saisir la justice en ligne. دونك اي واحد مثلا كيما هنا رانا في لو سيت تاع لو مينيستير دو لا جوستيس. حنا وين رايحين نروحو؟ حنا رايحين نروحو ناسيوناليتي اترونجي. فوالا ناسيوناليتي واش يقول لك لهنا؟ بون تحب دير ان سيرتيفيكا دو ناسيوناليتي، تحب دير لاكيزيسيون دو لا ناسيوناليتي فرونسيز بار لو مارياج، او دير اون ديكلاراسيون دو ناسيوناليتي فرونسيز. هادو بالنسبه هاد البلاصه هادي تابعه لارتيكل 21-4، هادو تابعين لي سي ان اف بار فيلياسيون، وهذه تابعه تاع جماعه لا ريانتيغراسيون زايد la nationalité par l'effet du mariage. Pourquoi? Parce que votre mari est français ou votre épouse est française ou كلش. ثم حنا وين رايحين نروحوا للسيرتيفيكات دو ناسيوناليتي فرونسيز. دونك هاد الامور هادو كل ساهلين، ما تطلبش باش تروح عند ان اكريفان بوبليك ولا تروح تشوف ان افوكا ولا تشوف واحد ان بريستاتير. بصح في حال وين تكون حاصل وما تلقاش تقدر تشوف ان بريستاتير دو سيرفيس. لي بريستاتير دو سيرفيس عندنا في الجزائر سي با غراتوي، او كل واحد وين يجي يدير خدمه راح ديرونجي الراجل يبقى حكم لك الدوسي من الصباح لليل، يبقى يدرس فيه، يبقى ديجا لانستركسيون دان دوسيي كي تعيطوا ان افوكا لفرنسا باش يدير لك دراسه تاع الملف. اول حاجه واش راح يقول لك؟ راح يطلب عليك تبعث له الوثائق كامل كيما راهم، وتزيد تكتب له بريه باش تفهموا مليح من الاول للاخر، وما يدير لك حتى دراسه. كل واحد كيفاش يدير لك الدراسه تاع الملف. الدراسه تاع الملف راهي تبدا من 300 يورو حتى ل 500 يورو.
ثم يجاوبك يقول لك عندك حق ما عندكش حق، ولا كان عندك شوية حقوق ولازم تحارب باش تجيب الحقوق تاعك. كل دوسيي عندها لو بري تاعها. دونك أنا جو ني با فوكاسيون à prendre les dossiers directement من عند الناس ونطلب عليهم الصوارد، لا، أنا نخلي لهم الاختيار. حنا عندنا لي بري تاعنا دركا الاختيار تاع الملفات هادو. الإنسان اللي يحتاج معلومات او ليو باش تروح دير افوكا يعطي لك المعلومات ب 300 ولا ب 500 يورو، حنا نعطيو لك المعلومات بلاش ونوجهوكم وما خليوش لي زيسكرو يغلطوكم. طبعا بزاف الناس اللي داروا لي دوموند دو ناسيوناليتي، واحد دارها قال لك انا جدي كان في الجيش، سي با فالابل. واحد قال لي عندي كارت ديدونتيتي قديمه مخدومه قبل 63، هادو ثاني سي با فالابل. سو ني pas ce qu'on appelle une preuve de nationalité de droit commun. كاين اللي يخدم في لاندوشين، كاين اللي يخدم، هادو كل سي با فالابل. سوا يكون عندك ان ديكري دو ناتوراليزاسيون، سوا تكون عندك اون ديكلاراسيون ريكونيتيف، سوا تكون عندك اون ريانتيغراسيون دون لا ناسيوناليتي. بصح لا ريانتيغراسيون دون لا ناسيوناليتي يقدر يطلب واحد الجنسيه على باباه ولا على جدو في حالة وين ولادو يكونوا مينور. وكي يكونوا مينور سي با سوفيزون. واحد كي يروح يدير دوموند عنده يجي عندي يقول لي فوالا عندي ان سيرتيفيكا دو ناسيوناليتي فرونسيز باغ ريانتيغراسيون. لا ريانتيغراسيون هذه فيها سكون ابل دي كونديسيون. أنا درت اون دوموند دو ريانتيغراسيون وعندي ولادي مينور، يعطيو لي الجنسية تاعي، بصح لو كان ما نسجلش ولادي معايا أنا ما يسالوش. هذه دخلها في راسك مليح مليح مليح. بزاف جماعة اللي جابوا لي سي ان اف تاع ولديهم ويحب يدير بها دوموند دو سي ان اف، يقول لك أنا جو سوي مينور. Oui, vous êtes mineur, mais est-ce que votre père vous a déclaré? Est-ce que votre mère vous a déclaré? الإنسان اللي يقدر يطلب الجنسية بار فيلياسيون بلا ما تكون لا ديكلاراسيون. جمعت لا ديكلاراسيون ريكونيتيف تاع الجماعة اللي داو الجنسية بين 62 حتى ل 67. وكاينة حاجة خاطر ما فرنسا دركا ولات تمشي بالحيلة، كان ناس فاتهم العمر. كيفاش؟ كي يديروا لا دوموند دو ناسيوناليتي تلقى مثلا واحد باباه دار لا ناسيوناليتي اون 67، كي يشوف لاك دو نيسونس تاعو يلقى روحو اجي دو 20 ans، يعاودوا يرجعوا لهم البول دو لا ناسيوناليتي يقولوا له نو vous à l'époque vous étiez majeur، خاطر ماش vous étiez âgé de 20 ans. هذه راهي كذبه، والكذبه هذه باش تثبتها لازم الملف تاعك يفوت تاع العداله هما اللي على بالهم لا ماجوريتي وكتاش. خاطر ماش لا ماجوريتي بكري قبل عام 74 لا ماجوريتي سيتي 21 ans موش 18 ans. دونك بزاف الناس اللي تكلحوا ويسالوا في الجنسيه بصح كي بعثوا لهم من لو بول دو لا ناسيوناليتي قالوا لهم ما تسالوش خاطر باش كنتو ماجور، هذوك اللي يعرف هاو دار الطعن عطاوه، اللي ما عرفش يقول لك شو ماجور دونك ما نسالش. وهي لا ماجوريتي حتى ل 74 كانت 21 ans. دونك يقول لك لو ريكور un certificat de nationalité française, le recours en cas de refus, la demande d'un certificat de nationalité. Donc là, on a comme le recours. Le recours en cas de refus de délivrance d'un certificat de nationalité française. Bon. Il dit que vous souhaitez le contester. Il dit que vous allez faire un recours gracieux auprès du garde des Sceaux. واش يطلب عليك؟ هاي l'adresse تاعهم ministère de la Justice, direction des affaires civiles et du Sceau, Bureau de la nationalité, 13 place Vendôme, 75 042, Paris CEDEX 01. L'avocat n'est pas obligatoire. Donc, vous devez effectuer ce recours par écrit. لازم بعثلهم برية. أنا متفاهمين في هذه.
هذه يعني ننصحكم، هي تفاصون لا ريبونس تاعهم راح تجي 100% ريفوزي، بصح ديروها. على واش ديروها؟ خاطر ما تحتاجوا هذيك الورقه باش تزيدوها في الطلب تاعكم تاع المساعده القضائيه. هاد الورقه هذه ما يجاوبوكمش، دونك سكيفا ماكمش رايحين تتحصلوا عليها. بصح عندكم حل، الحل تاعك سي كو غدوه كي تروح دير لو ريكور غراتوي راح ديرو افيك اكوزي دو ريسبسيون. اكوزي دو ريسبسيون هذاك راهم يحطوا لك فيها لو كاشي دو لا بوست. كي يكون فيها لو كاشي دو لا بوست اوتوماتيكمون سي اون بروف بلي راك دزيت ريكور غراتوي. هذاك لاكوزي دو ريسبسيون تحطها لهم في لو دوسيي تاعك تاع لا دوموند ديد جوريديكسيونيل. دونك جو بونس يعني راني قلت لكم ا بو بري سكيل فو فير. لكن كان قطعه فيكم يعني ما فهمونيش يعني مليح مليح مليح، عندي الايميل تاعي تقدروا تتصلوا بيا باريكري. لا كونسلطاسيون اللي يديروها الفرونسيس بالصوارت حنا نديروها غراتويتمون، ما نبخلو حتى واحد، نجاوبوكم. Je vais vous inscrire ici ce qu'on appelle mon email de contact. تقدروا تجاوب enfin تكتبوا لي فيه هذه. Voilà, Schengen.consultation@gmail.com. Voilà. Donc اللي يحب يسقسي ولا ما فهمش حاجه يقدر يتصل بيا في الايميل هذا ديديي نجاوبوه. الانسان اللي يحب لا ليست نبعثوها له، اللي يحب لي زامبريمي نبعثوه له، نبعثوا له واش يبغي. بصح ما تغلطوش في حاجه، بين نعطيو لكم المعلومات وبين ما تطلب من واحد باش يخدم لك خدمه سي با لا ميم شوز. نزيد نعطيو المعلومات الاخرين. اليوم étant donné que les demandes de CNF se sont multipliées في عام 2019 كانوا لي زافوكا كانوا يسلكوا بين 2500 حتى ل 3500 يورو. اليوم en 2021 ولاو لي زافوكا يطلبوا حتى ل 5000 يورو par personne. 5000 يورو. دونك اللي يحب يريسكي 5000 يورو يتفضل هاو لافوكا قدامه. اللي يحب يدير ان جوريست يستكلف بالدوسيي تاعو باش ما يغلطش، باش الدوسيي تاعو كي يروح يكون واضح، ويزيد هو اللي راح يدبر له لافوكا، هو اللي راح يمشي له اموره، ويبقى اونجاجي معاه مده 18 شهر حتى يجي الجواب، يجي القرار تاع العداله. هذه c'est un travail juridique qui n'est pas gratuit, qui demande beaucoup de concentration, qui demande qui demande un délai assez long. Donc les avantages اللي عندكم par rapport à ma chaîne، تقدروا تطلبوا المعلومات، تقدروا تسقسيو. لو تليفون سي با بوسيبل، خاطر ماش لو تليفون لو كان جات النهار اخي فيه 24 ساعه. بصح هنا بالنسبه لافريك لو كان جا التليفون، لو كان جا نهار فيه 1000 ساعه ما تقدرش تكفيه، خاطر ماش اي واحد اللي يعيط لك في التليفون يحب يقعد معك ساعه، يحب يقعد معك ساعه. الساعه هذيك اللي راح تعقبها في التليفون راحين يكونوا دي سونتين دي سونتين ما تقدرش تجاوبهم. دونك اي واحد عنده مشكل يكتب لنا سور ليميل ديديي schengenconsultation@gmail.com نجاوبوه. هو يقرر يحب يخدم كلش لروحو، حنا نعطيو له المعلومات. يحب يكلف واحد، سوا يكلف ان افوكا، سوا يكلف ان جوريست، سوا يكلفنا حنا. نو سوم ديسپونيبل، وكل واحد عنده طريقه تاع الخدمه تاعو، خاطر ماشي ساجي دون بروسيدور. وكاين رماركيت قطع الناس واش ولاو يديروا، يعني باش يثبت لا غراتويتي 100%. لكان الملف تاعو فيه 1000 جواب يبقى كل نهار يبعث لك ان ايميل، يحب كل نهار جواب في فرد ايميل.
كل نهار يفي اون ريبونس بور ان كا بارتيكولير. ما انا نقول لكم هاد الفكره هادي سا بو با مارشي كوم سا. هم كان بزاف الناس اللي فيكم كان اللي دومونداو لا ناسيوناليتي من عام 2000 2004 2005 2010، كان اللي طلبوها حتى من التسعينات وما داوهمش. بورتون هاد الناس هادو اللي كانوا يطلبوا في الجنسيه عندهم حق في الجنسيه. مع من كانوا يتعاملوا مع لي زيكريفان بوبليك. لي زيكريفان بوبليك كان جاو دي جون كابابل كومهم جابوا لهم حقهم. دركا ما قدروش يجيبوا لهم حقهم، حنا جينا ورينا لكم كيفاش الطريقه باش تنجح في الملف تاعك. وكاين قطعه عني الحق روماركيت باللي ما عجبهمش الحال اوتوماتيكمون بداو يديرونا في الدعايات باللي فوالا هاو يقول نخدم غراتوي بصح ولا يطلب في الصوارد وكلش. لا، هذاك كيما يقولك سي بروندر لو بروبليم ا لونفير. تروح عند ليكريفان بوبليك تقول له نحتاج المعلومه كذا كذا، يقول لك اروح نكتب لك. ما يعطيلكش المعلومه، هما المعلومات تاعهم يمدوا فيهم بالصوارد حتى ولو كان بالكذب. اليوم مانيش راني نطول معكم، ما نهضر لكمش على لي فو ديكري، ما نعطي لكمش على لي فو جوجمون، ما نعطي لكمش واحد يجي باش يدير اون دوموند دو ريانتيغراسيون يكذبوا عليه يقولوا له عندك حق، واحد يروح يجيب ان دوسيي دونسيان ميليتير يقولوا له عندك حق. يعني كي تروح عند ليكريفان بوبليك عمرو بالعمر ما يقول لك ما عندكش حق، دائما عندك حق. وما تنساوش باللي فرنسا ما راهيش تمشي بالعفسات. او قداش الواحد اللي يتصلوا بيا انا يقولوا لي كيش ما كاينه عفسه. سي جو كومبرون با موا سو مو لا العفسه سي كوا ماشي العفسه هذه. انا العفسه هذه انا نعتبرها سي دو ترافيك. حنا اون نو في با دون الترافيك. دونك الانسان اللي يحب يخدم ملف وعنده حق رانا موجودين باش نوجهوه ونقفوا معاك حتى يجيب حقه. اللي ما عندوش حق ما عندوش حق. هذا هي خوتي، ونقول لكم السلام عليكم. نوبليي با de vous abonner à ma chaîne. ماذا بكم بارطاجيو لا فيديو هذه، خاطر ماش لا فيديو هذه يعني ما درتهاش اونيكمون لي زابوني. كان بزاف الناس اللي راهم يمشيو في الغلط. ماذا بكم تزيدوا باش يعني لا بلوبار تاع الناس هادو اللي قاعدين يمشيو في الغلط يستفادوا من المعلومات اللي راني نمد فيهم، سوا بار ايميل سوا بار لو بيان دو لا فيديو. ونحذرهم attention, les pages Facebook ont été polluées par toute une série de jeunes اليوم ولاو دوروها شغل خردة، عفسة جديدة، الربح السريع، يلا on va faire ça. يحل اون باج ويخلي لي دوموندور سي ان اف في بعضهم وكلش من هنا، ومن بعد يولي يقول لك نحتاج هكا يدير لك جنة يقول لك وي سي بوسيبل. من هنا جو كوني اون بيرسون. هاد المعلومة شوفوا نصيحة الأخرى، كي يعود أن افوكا لازم يكون موجود في لو بارو دو باري. لو كان ما يكونش افوكا مسجل في لو بارو دو باري تما هو طبلعيط. لا كان ان بيرو يقول لك واحد أنا عندي ان بيرو في فرنسا، البيرو هذا كيما عطاونا بعثوا لي وثيق ما فيه التليفون، ما فيه واش عنده اون ادريس ايميل، ما عنده تليفون، ما عنده الاخر، ما عنده يعني حتى حاجه اللي تثبت باللي يخدم افيك دي ديبلوم. زايد على هذيك لادريس تاعو سي اون ادريس فلو. وكي يدير لك لي كونفونسيون دونورير تاعهم لقيتهم لا بلوبار كل معمرين بلي فوت دورتوغراف. الكلمه الاخرى نقولها ثاني بالنسبه لي ديكري، كي يكون عندكم واحد يبروبوزي لكم اون فوتوكوبي تاع ان ديكري دو ناتوراليزاسيون، هاو سي با فالابل اخويا. سمعتوا لي فوتوكوبي دو ديكري دو ناتوراليزاسيون ولا ديكلاراسيون ريكونيتيف سي با فالابل. لازم كي تحب دير اون دوموند دو سي ان اف، هذا بالنسبه للناس اللي رايحين يطلبوا الجنسيه، لازم تكون عندك ورقه رسميه، سوا يكون عندك ان اك دو نيسونس دو نوت، سوا تكون عندك اون امبلياسيون اون فوتوكوبي سيرتيفيي كونفورم ا لوريجينال. هذوك تطلبها من نوت يبعثوها لك على يد القنصليه. لو كان ما تجيكش ورقه على يد القنصليه ما يستعرفوش بيك، سوا تجيك من نوت سوا تجيك بالكونسولا دو فرانس. هذا هي خاوتي. ما لا نوبليي با partagez le contenu هذا un maximum de personnes. Si vous avez des questions à poser, je suis toujours disposé à vous répondre. Et bien sûr,
toute peine mérite salaire et je vous souhaite à tous bonne chance et à très bientôt.